الحمد لله الأجواء حلوة والعيد حلو إن شاء الله، من أحسن منها أحسن لأحسن إن شاء الله. أجواء العيد ما في أحسن من هيك، الوضع كثير طبيعي وما في شيء، والحمد لله سوريا رجعت مثل الأول وأحسن، وقاعدة هون أنا وماما وجيراننا والحمد لله كل شيء منيح. كل عام وأنتم بخير والجو حلو، والله يخليها الأمان والأمن ويخلينا السيد الرئيس، كل الوضع حلو وما أحلى العيد، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. والله بهالمراجيح وبهالملاهي مشان هالصغار هي، الحمد لله إن شاء الله بينعاد عليكم يا رب بالصحة والسلامة. الشام الحمد لله الوضع كله الحمد لله تمام، والعيد كل عام وأنتم بخير، ما في أحلى من هيك والله. واخذنا العيد لهون وهذا. وين ناوي لسه تاخذهم؟ والله ناوي ياخذونا لحديقة الجلاء وعلى السندباد. رجعت الشام ورجع السلام ورجع كل شيء لما كان وكل شيء ما أحلى. وين ناويين لسه تروحوا؟ هلا نحن من سكان صحنايا، حبينا نغير الجو بالمزة، ولسه لسه في عنا يعني بالشام بالأموي، ولسه خير لقدام لأنه ما شاء الله الشام فتحت. والله شفنا الأهل والأصدقاء شرواكم بالخير، وعايدناهم وعايدنا الوالدة الكريمة وهيك والحمد لله. والله يرجع الأمن والاطمئنان لهالبلد. كل عام وانتم بخير إن شاء الله، وطننا بخير وقائدنا بخير والعالم كلياتها مبسوطة وفرحانة بالعيد. كل عام وانتم بخير، وإن شاء الله العيد الجاي بيكون سوريا بخير وأهلها بخير. كان حلو أوضاع وعيدنا. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير.